هادو هما العصائر اللي راح تعتمديهم هاد رمضان مور الشربه والبوراك، باردين ويمسحوا على القلب. ثلاثة عصائر بالفواكه يجوا خير من اللي يتباعوا برا، ما فيهمش مواد حافظه، واهم حاجة بزاف. نبدا بعصير البرتقال. رابيت le zeste تاع زوج حبات تشينا، رابيو من الفوق برك parce que الجلدة البيضاء تجي مرة. زدت زوج حبات زروديه قطعتها وطرف صغير تاع الكابويه. نحط كلش في كاسرونه ونزيد معاهم نص كاس سكر و le zeste تاع حبه قارص قشروه رقيق. نفرغ الماء، ديروا حوالي نص لتر. هنا استعملت الماء الطبيعي اللي جانا من منبع الجلفه اطلس ووتر. نغطي عليه ويطيب على النار، ومن بعد نميكسي كلش، نصفيه ونخليه يبرد. كي يبرد نزيد عليه le jus تاع خمسة حبات شينا ولا اكثر، يكونوا كبار، هكذا تجيكم كمية لاباس بها تاع العصير. نجوز العصير الفراوله. غسلت هنايا علبة كاملة تاع la fraise، نحيت لها الورق تاعها، قطعتها وزدت معها شوية تاع la betterave، ربع كاس سكر، وهنا la betterave درت نص حبه. نفرغ نص لتر تاع الماء، عصرت نص حبه قارص ونميكسيهم، نصفيهم. وهنا كي تذوقوه شوفوا ولا تزيدوا الماء ولا لا لا. نجوز العصير الليمون. خديت ثلاثة حبات قارص، ربيتهم ومن بعد قشرتهم. لازم تنحيو كامل هذيك الجلدة البيضاء لانها مرة. قطعته قطع صغيرة ونحيت له العلف اللي لداخل. نحط كلش في ال blender ونزيد عليه كاس غير ربع سكر، زوج علب تاع الياغورت، لتر ماء، وعطر الليمون اللي تقدروا تستغناو عليه. نرحي كلش ومن بعد نصفيه. وهنا شوفوا ولا تزيدوا الماء ولا تخلوه كيما راهو على حسب الذوق تاعكم. الوصفة هذه بزاف سهلة وراح تعجبكم، ننصحكم تجربوها.